جودة تستحق الثقة. مرحبا بكم مشاهدينا في حصتكم جاوب تربح. مرحبا بكم انا ومع رامي. اليوم جينا المقام شهيد، كيما راكم تشوفوا البرد راهو يقتل فينا بصح quand même جينا حنا ورامي باش نفرحوكم، باش نجيبوا لكم كيما العادة السؤال كي جاوبونا الجواب صحيح تربحوا معنا كيما العادة 500,000 مهداة من طرف رامي. تبعوني ونشوفوا تاني اللي يربح معنا est-ce que راهو رايح يدي la tablette معاه اليوم ولا لا لا، وراح نسهلوا لكم بما انه مازلنا في العام الجديد، وان شاء الله كل عام وانتم بخير. تبعوني. خير. السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. انت لابس اللوغو تاع الشروق، استعرف بك. واش راكم؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. جيتو تحوسوا؟ سينما كاين. كاين سينما جيتو تشوفوا؟ نعم. دوك كانوا يديروا في ميكي. جيت تشوف ميكي؟ لا لا، حنا شفنا اخر adulte. Adulte، oui bien sûr adulte. الله يبارك، ما بردش؟ لا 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 لا. صح. تعرف رامي؟ نعرفو. تعرفو jus. تحب تشربوا ولا شوية شوية؟ Si نحبوه. هيا مالا بصحتك. سؤالنا يقول باش تربح معنا ان شاء الله 500,000 انت وصاحبك، في اي سنة تم تغيير القبلة من المقدس الى مكة المكرمة؟ دار قاعدة قريب قريب صوتي من البالكون. ما على باليش. على بالكش. معليش، كي تشوف حسنا تعرف الجواب ومعرفة خير ان شاء الله. يعطيك الصحة. يعيشك صحة. مساء الخير مدام. مساء الخير بشرى، واش راكي؟ Ça va merci الحمد لله. كل عام وانت بخير. الله يسلمك، ان شاء الله يدخل عليكم بالربح هذا العام ان شاء الله يا ربي، علينا وعلى كامل الامة العربية المسلمة وعلى الجزائريين surtout يا ربي. ان شاء الله بلادنا تقعد بخير ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. Alors جيتي تحوسي شوية ولا؟ Oui والله غير كيما يقول لك la petite elle voulait sortir, on profite. بصحتكم. تقرا بنتك؟ تقرا en préscolaire. Oui préscolaire. ربي ان شاء الله ينجحها وربي يكمل لها. امين يا ربي. حسنا تعرفيها؟ تقدر Juste جاوب تربح. تقدر تجاوب تربح. Voilà جاوب تربح collègue. Collègue ايا OK, c'est presque la même chose. كيف كيف. وشنو هي طويلة وحنا تمتم. Voilà معليش. سؤالنا يقول نعم، في اي سنة تم تغيير القبلة من المقدس الى مكة المكرمة؟ شحال شابه هذه البيبيه. J'ai pas de réponse. معليش يعطيك الصحة. الله يسلمك. معرفة خير إن شاء الله. معرفة خير. وربي يعيشها لك. عندك غير هذه البيبية؟ عندي une autre وحدة أخرى bébé 6 mois خليتها عند ماما. ربي يعيشها لك ويعيش لك ماما. آمين آمين. معرفة خير إن شاء الله. تجيب شفا par l'occasion، تجيب شفا لماما parce que هي مريضة، وتجيب شفا كامل أمة إن شاء الله يا رب محمد إن شاء الله يا رب. إن شاء الله إن شاء الله. يعطيك الصحة. تعيشي. صحة. Au revoir. واش راك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. تعرف حصتنا؟ Normalement موافق نشوفكم في الشروق تي في. الشروق تي في. انت واش دير في حياتك؟ انا شوية انا étudiant، هذا العام الباك ان شاء الله. هذا العام جوز الباك ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله مازالك صغير، ان شاء الله هذا العام تجيب الباك ان شاء الله. واش راك حاب دير كي تجيب الباك؟ والله مازال ما خممتش. خلاص خليه كي يجي الباك ان شاء الله. ان شاء الله تجيبو mention très bien ان شاء الله، باش من بعد تخير bien ان شاء الله. ان شاء الله. سؤالنا يقول في أي سنة تم تغيير القبلة من المقدس إلى مكة المكرمة؟ في أي سنة هجرية طبعا؟ الله أعلم. 2 هجري. لا 2 هجري. مبروك عليك. يعيشك. راك ربحت معنا 500,000 مهداة من طرف رامي. تعرف رامي؟ Bien sûr. ما عرفت تشرب رامي؟ Bien sûr. واش تحب تشرب أكثر؟ انا نحب raisin. Raisin. هيا بصحتك. مالا جوز معايا automatiquement la rubrique mot de passe اللي فيها تقدر تربح تاني la tablette، sinon تقاردي 500 الف ديالك. يعطيكم الصحه. ان شاء الله نجوز نشوفوا نصيحتي ونعاودوا نقولوا باش تشوفوا mot de passe. باش نعرفوا حبه بيض الا كانت طازجه ولا لا لا، يعني الا كانت فريشكه كما نقولوا ولا لا لا، نحطوها في الماء. الا رسبت بشكل افقي فانها طازجه، وإلا رسبت بشكل مائل فإن عمرها يكون بين 3 إلى 4 أيام، وإلا رسبت بشكل عمودي فإن عمرها يكون 10 أيام. أما إذا طفت فهاد البيضة تكون فاسدة، أرموها ما تاكلوهاش. مشاهدينا، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من النصيحة ديالنا. نجوزو درك la rubrique mot de passe. Alors لو كان نقول لك تحميله؟ هو تحميله. عفسه انت ترفدها. Sac. يحملك. عود طونوبيل. طريق. طريق، موطور شيفا. كنا نهضروا على الصباط، حاشاك الحذاء، ترفدو ويرفدك وتمشي به في الطريق. معليش راحت لك la tablette، بصح ربحت معنا 500 الف مهدات من طرف رامي. ان شاء الله la prochaine fois. ان شاء الله يعطيكم. ان شاء الله يا ربي. مشاهدينا، استناوني في العدد الجاي. جوزو دركا شوفوا la rubrique، شوفوا la vidéo كاع اللي خيرها لنا صالح. كي تكملوا تشوفوها نقول لكم بقاو على خير، استناوني في العدد الجاي. لا عندكم كاش اسئلة ابعثوا لنا في صفحتنا تاع الفيسبوك جاوب تربح اللي فيها plus que 10,000 j'aime. استناوني في العدد الجاي، بقاو على خير. خسارة كنتوا قادرين تروحوا بهدية تانية من عند رامي لو كان جبتوا كلمة السر، بصح معليش رامي هدالك قسيمة شراء فيها 5000 دينار جزائري. ألف مبروك، مع رامي ديما رابحين. جودة تستحق الثقة.